وصفة النهاردة هي وصفة من الشارع الكوري. وصفة شعبية مشهورة جدا هناك، طعمها حلو جدا. هنعملها مع بعض النهاردة بطريقة سهلة ولذيذة جدا. أتمنى ان انتوا تجربوا الوصفة وأتمنى ان هي تعجبكم. وما تنسوش انكم تكتبوا لي آرائكم في الكومنتات وتقولوا لي جربتوا الوصفة ولا لأ. كمان يا ريت لو عملتوها تبعتوا لي التطبيقات بتاعتكم على الجروب بتاع الفيسبوك. هسيب لكم اللينك بتاعه في صندوق الوصف. أتمنى طبعا الوصفة تعجبكم. وزي ما انتم شايفين كده شكلها تحفة جدا. يلا بينا بقى نبتدي. اول حاجة انا هحتاج اصابع الجبنة الموزاريلا، وكمان هحتاج معاها الهوت دوج. وكل اللي انا هعمله دلوقتي ان انا بس هقطع الهوت دوج كده بالنص، هقسمه يعني نصين. ونفس الحكاية برضو هقطع الجبنة الموزاريلا برضو بالنص. لو مش متوفر عندكم اصابع الجبنة الموزاريلا تقدروا تستخدموا الجبنة الشيدر. وهقطع بقى انا كل الكمية بالنص زي ما انتم شايفين كده. تقدروا برضو لو مش حابين تستخدموا الجبنة الموزاريلا او مش متوفرة عندكم تقدروا تستخدموا الهوت دوج بس. وكمان ممكن تعملوا بالجبنة من غير الهوت دوج، فدي حاجة بتبقى اختياري ليكم انتوا. ويلا بينا بقى نشوف هنعمل ايه. دلوقتي انا جبت العصيان بتاعة الشيش طاووق دي وقصرتها بس شوية من تحت كده عشان تبقى على قد الهوت دوج اللي انا هعمله. وبعد كده بقى هاخد واحدة من الهوت دوج كده وهدخلها في العصاية بتاعة الشيش طاووق دي. وهعمل عليها كمان واحدة من الجبنة بحيث ان يكون ده شكلها. هعمل معاكم واحدة كمان. بندخل كده بكل سهولة اهو الهوت دوج. وبعد كده بندخل عليه الجبنة. وطبعا زي ما قلت لكم ممكن نعمل هوت دوج بس لوحده. هعمل معاكم واحدة اهو، مش لازم جبنة خالص. وبرده ممكن تعملوا جبنة بس من غير هوت دوج، اللي مش بيحب الهوت دوج يعني. كمان بتطلع طعمها حلو جدا جدا. وهكمل باقي الكمية بقى وارجع لكم. يلا بينا نعمل الخطوة اللي بعد كده. اول حاجة انا هنا معايا كوباية من الدقيق، هضيف عليها ربع معلقة صغيرة من الملح ومعلقتين كبار من السكر، وكمان 2 معلقة صغيرة من البيكنج باودر. وهقلب كل المكونات الجافة دي مع بعضها. انا الهوت دوج انا سايباه في التلاجة لحد ما اخلص الخطوة دي. بعد ما قلبت المكونات الجافة مع بعضها هضيف عليهم بيضة، وكمان هضيف عليهم من نص كوباية لبن ل3/4 كوباية لبن. بنفضل نقلب في الخليط لحد ما القوام يمتزج معانا ويكون الخليط مش خفيف قوي ولا تقيل قوي. بس يعني ايه، بحيث ان احنا لما نحط الهوت دوج في الخليط ده في العجينة دي يمسك على الهوت دوج ما يبقاش بيقع من عليه. لو حسيت ان القوام سائل قوي بتضيفوا لها دقيق، لو حسيتوا ان هو تقيل بتخفوه بشوية حليب. بعد كده انا جبت حاجة طويلة، كوباية مثلا زي ما انا مستخدمة كده، وضفت فيها العجينة دي. وبعد كده انا هستخدم خلطة المقرمشات دي، بتبقى طعمها حلو جدا. تقدروا تستخدموا بقسماط لو مش متوفرة عندكم، او ممكن تستخدموا كورن فليكس وتضيفوا عليه بقسماط. المهم ان انا دلوقتي بقى حطيت الزيت على النار يسخن. وبعد كده بقى جبت الهوت دوج اهو، وهحطه اول حاجة كده في العجينة اللي احنا عملناها مع بعض دي اهي. زي ما قلت لكم لو لقيتوا ان العجينه سايله قوي وبتقع من على الهوت دوج تقدروا انكم تتقلوها بمعلقه دقيق ولا حاجه. وبعد كده بنزل بالهوت دوج في البقسماط، وبعد كده باخده على الزيت. ولازم الزيت يكون سخن يعني ما يبقاش بارد عشان الجبنه ما تسحش وتنزل من الهوت دوج. هعمل معاكم واحده كمان اهو، بدخلها الاول في العجينه وبعد كده باخدها احطها في البقسماط بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. وبعد كده هاخدها انزلها بقى في الزيت. طبعا الزيت كمان لازم يكون يعني كتير عشان نغمر الحاجة كده فيه. هي كده طلعت معايا اهي، شايفين اتحمرت وشكلها حلو جدا وبتقرمش. لما تيجوا تطلعوها وتحطوها على مصفى علشان تفضل محتفظة بالقرمشة بتاعتها. انا هنا بس ضفت لها كده كاتشب وقدمتها تقديم بسيط كده مع الصوص. عايزة بقى افتحها كده من جوه واوريكم شكلها. شايفين الجبنة سايحة وحلوة جدا ازاي، بجد كمان طعمه حلو قوي.
اتمنى ان الوصفة تعجبكم، اتمنى ان انا اكون قدرت اوصل لكم الطريقة بشكل مبسط وسهل. وما تنسوش بقى لو الفيديوهات بتاعتي بتعجبكم تعملوا لي لايك وشير عشان نوصل مع بعض لاكبر عدد من المشاهدين. دلوقتي بقى سلام.